يقولون إسرائيل يعني أمريكا. إيوه لتكن إسرائيل فوق أمريكا. شنو اللي يصير؟ بعدين ليش هو القدس ما يسوى إن الواحد يتحمل ضرب ويتحمل تدمير ويحصله ويحرروا من أسره؟ ما يسوى؟ مسر الرسول ما يسوى؟ شو وقت تهتز الشوارب؟ لو بس أدري شو وقت تهتز الشوارب وش وقت الناس ينتفون؟ يا حمي أهل العار والديني عهدنا علي على القدس